السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلبية اللي طلب العديد من الناس اللي بغاو التتمة ديال لو طايور فو، مسرحية اللي كنت شرحت لكم باللغة العربية ونالت الإعجاب ديالكم. طلبوا مني حتى الأسئلة اللي مرافقة لها في المانيوال. بيان سور كلكم كتعرفوا أن هاد لا بيس كتواجد في الصفحة 7 مانيوال باركور تاع السنة الثالثة. ودابا غادي نخدم معكم الأسئلة اللي كاينين في الصفحة 8 والصفحة 9. يلا بسم الله. نقراو السؤال الأول de compréhension، سؤال الفهم. كوشي لا بون بروبوزيسيون. أولا خاصك تفهم شنو هي كوشي. كوشي هي نضع علامة في، وراه كاين واحد الفيديو كنشرح فيه لي كونسين، رجعوا للقناة عندي وراه تلقاو لي كونسين مشروحين باللغة العربية أيضا. إذا كوشي لا بون بروبوزيسيون، إذا الجواب تاعي يكون صحيح غادي تجي حداه ودير واحد الكروة. سو دوكيومون اي ان ارتيكل دو جورنال، ان بويم، ان اكستري دو تياتر. إذا كيقول لك واش هاد لو دوكيومون اللي قرينا اللي هي بيان سور لو تايور فو، واش هو ان ارتيكل دو جورنال مقال صحفي، ان بويم قصيدة، ولا ان اكستري دو تياتر ولا مقتطف من مسرحية. إذا الجواب هو ان اكستري دو تياتر مادام هي مسرحية. لا سين سو باس، لا سين سو باس، واش لا سين يعني المشهد، سو باس شي ان ميدسان عند الطبيب، على ميزون في المنزل، شي ان تايور عند الخياط. غادي نرجعوا للعنوان ديال المسرحية وغادي نعرفوا أن الجواب الصحيح هو شي ان تايور. دونك ندير كر وحدة شي ان تايور. ثالثا il s'agit d'une scène، قالك واش هاد المشهد كوميك تراجيك. كوميك كوميدي كيضحك، تراجيك حزين درامي. بيان سور ملي قرينا المسرحية وضحكاتنا، هذا خير دليل على أنها كوميك. ندوزو للجدول. complétez le tableau suivant à partir du texte. أتميم الجدول التالي انطلاقا من النص. la source du texte، la source هي مصدر النص، مين جانا هاد النص. إذا الجواب فين كنلقى لا سورس؟ لا سورس ديما كنلقاوها في نهاية النص اللي عندنا، في الاخر ديالو كنمشيو نقلبو كنلقاو لا سورس. هنا لا قلبنا غادي نلقاو العنوان التالي: Petite comédie pour enfants. La source pardon le nom de l'auteur. Le nom de l'auteur اسم الكاتب. عندنا هنا كريستيان لومبلان. لو نون دو لوتور اسم الكاتب راحنا كنشوفوه قبل لا سورس هنا. ليديسيون غيتز راه مكتوبه بماجيسكول. وعندنا لي بيرسوناج، شكون هما الشخصيات المسرحيه ديالنا. عندنا لو تايور اي لو كليون. وصلنا للسؤال الثالث. relevez dans le texte une phrase qui montre que le tailleur est fou. relever يستخرج من النص جملة تبين على أن هذا الخياط أحمق. عندنا هنا بزاف تاع الجمل، أنا أعطيكم بجوج ولكن راه كاين أكثر من جوج. دونك عندنا الجملة في الآخر كيقول لو تايور revenez la semaine dernière، وجملة أخرى elle sera prête et nous pourrons la manger ensemble. تكون واجدة وعناكلوها ensemble معا. وهنا كيتحدث على لا فيست. بيان سور لا فيست هي الشيء اللي ما غاديش ناكلوه. دونك هذا دليل على ان لو تايور ماشي شخص عادي، ما هضرته غير منطقيه. بيان سالينا من الاسئله ديال الفهم، نمشيو للاسئله ديال لونغ اي كومونيكاسيون، يكونوا فيها اسئله ديال القواعد كونجيغيزون الى اخره. السؤال الاول relever dans le texte. دائما relever استخرج dans le texte une phrase où le tailleur propose quelque chose au client. خاصنا نبحثوا على جملة اللي ديال لو تايور. بعدا اولا جملة تكون تاع لو تايور اش كيدير فيها؟ il propose quelque chose au client، كيقترح شيء ما على الكليون ديالو، الزبون ديالو. اذا الجملة هي هنا انا نعطيكم جوج. voulez-vous des poches؟ واش بغيتي جيوب؟ جملة أخرى si tu veux je peux te la faire en peau d'éléphant. إلا بغيتي نصايبها لك من جلد الفيل. B
une phrase où le client refuse quelque chose. خاصة الجملة هنا ديال الزبون هاد المرة واش غيدير فيها الزبون غوفوز هي كيمتنع كيقول لا ما كيوافقش على شي حاجة. الجملة هي non merci لا شكرا. نمشيو للسي une phrase où le client accepte quelque chose. هنا العكس خاصة الجملة اللي الزبون فيها غادي يوافق لينا على شي حاجة. الجملة هي ملي كيسولو لو تايور كيقول ليه واش بغيتي دي بوش كيجاوبو كيقول ليه بيان سور بطبيعة الحال طبعا هنا اذا كيوافق. بيان سور une veste ça a toujours des poches. وصلنا للسؤال الثاني ديال لونغ تبعوا معايا مزيان باش ما تلفوش. relevez les pronoms personnels que le tailleur utilise pour s'adresser au client. استخرج الضمائر اللي استعمل لو تايور باش يتحدث مع الزبون ديالو. اذا الا قلبنا غادي نلقاو ان لو تايور استعمل tu واستعمل vous. السؤال بي précisez le pronom personnel le plus adapté à la situation. اين واحد في هاد الضمائر هو الاصلح لا سيتوياسيون ديال المسرحيه. اذا اللي صالح هنا هو vous. c'est justifier votre réponse. علاش vous vous لان لو تايور il ne connaît pas le client. دونك هاد لو تايور وهاد الزبون هما ماشي اصدقاء ماشي من نفس لا فامي دونك هما اشخاص اغراب. وديما ملي كنتحدث مع شي واحد ما كنعرفوش خصني نتحدث معاه باحترام. ومن بين الوسائل اللي كتعبر بها على الاحترام هي ملي كنستعمل الضمير ديال vous. كنقولش ليه tu كنستعملها مع صاحبي مع شي حد من لا فامي ديالي. و vous ملي كنتحدث مع شخص ما كنعرفوش. وصلنا للسؤال الثالث. repérez dans le texte une formule de politesse que le tailleur utilise pour s'adresser au client. بحث في النص على واحد العبارة اللي تحدث فيها لو تايور الخياط مع الزبون ديالو باحترام. العبارة هي بيان سور مسيو. هذيك الكلمة تاع مسيو كان هي دليل على الاحترام. وصلنا للسؤال الرابع والأخير في الصفحة 8. indiquer le niveau de langue ou le registre utilisé dans chacun des phrases suivantes. يعطوك 3 الجمل وعاد تقول كل جملة باش من طريقة تستعمل فيها niveau de langue. نبداو بأ. Bien sûr, une veste, ça a toujours des poches. Donc هنا عندنا le registre courant. هي جملة صحيحة. فيها الأسلوب عادي. B. Bonjour monsieur, je voudrais une veste. Donc هنا عندنا registre soutenu. هنا شوية أسلوب راقي أكثر من الآخر. أخيرا ici je vais mettre une manche verte. Donc هنا registre courant تا هو. ندوزو للصفحة 9. السؤال الخامس. Cochez la bonne réponse dans le tableau suivant. عندنا 2 جمل. C'est un peu trop coloré. Je n'ai pas envie d'avoir une veste de clown. شوية هاد الشي شوية فيه كثرة الألوان ما باغيش تكون عندي فيست بحال ديال المهرج. دونك شي حد اللي كيقول لنا هاد الجملة واش كيعطينا جوجمون فافورابل ولا جوجمون دي فافورابل. يعني واش كيهضر بطريقة مع لا فيست كتعبر انه عاجبه لا فيست ولا ما عاجبهش خايبه. بيان سور جوجمون ديفافورابل. الجمله الثانيه votre veste est superbe. لا فيست ديالك زوينه بزاف. هذه بيان سور جوجمون فافورابل. سادسا classer dans le tableau ci-dessous les verbes soulignés dans les phrases suivantes. عطينا جمله مسطرين لنا على دي فيرب افعال وقال لك هذوك الافعال نكلاسيهم نحطوهم في الجدول المقترح. الجمله ا je voudrais une veste. الفعل اللي مسطرين عليه verbe نكتبو voudrais. le mode conditionnel. l'infinitif ديال هذا الفيرب هي vouloir. و le groupe troisième groupe. جمله ب je vais pouvoir vous faire une belle veste. le verbe
pouvoir mode infinitif. L'infinitif راهو déjà pouvoir au groupe الثالث 3. Revenez la semaine dernière. Revenez le mode impératif. الفعل هو revenir. Revenir troisième groupe. آخر verbe je veux que ma veste soit jolie. الفعل مسطرين عليه soit mode subjonctif. L'infinitif هو le verbe être. السؤال تاع ثالثا كبيرة lisez la lettre suivante. مقترحين عليك واحد الرسالة تقراها بمزيان 2 ولا 3 المرات ودوز تملأ الجدول تكمل الجدول من خلال لا لتر من خلال الرسالة. دونك بلا ما نقرا لكم لا لتر قراوها بوحدكم باش ما نضيعوش الوقت. اذا نمشيو مباشرة للجدول. alors paramètre situationnel qui a écrit شكون اللي كتب اش بيان سور شكون اللي كتب هذيك الرسالة. عندنا التهامي باش عرفناها راه كاتب الاسم ديالو في اخر الرسالة. à qui a-t-il écrit لما نكتبها il a écrit à sa maman باش عرفناها راه كاتب chère maman في الاول. quand le 5 mai 2009 5 ماي 2009 ou à Paris هاد باش عرفنا لو ليو ولا دات باش عرفنا المكان والزمان راه مكتوبه الفوق هي الاولى. دو كوا بارلتيل علاش كيتحدث التهامي كيتحدث على الحياه ديالو الجديده في باريس فين مشى كرا القرايه وكيحدد حتى موعد الرجوع ديالو باش يدوز العطله في المغرب. بطبيعه الحال هاد المعلومات كلها اللي ملأنا بها الجدول راه حتى حاجه ما جبناها من روسنا كل شيء استخرجناه من الرساله. دائما أسئلة تابع الرسالة. ثانيا à qui renvoie ici dans la lettre. دونك dans la lettre عندنا واحد الكلمة ici هنا. قال لك اش كتعني هذيك هنا هي باغي مادام هو كاين في باغي هنا يعني في باغي. ثالثا à quelle date correspond le début des vacances. امتى تبدا العطلة ديال التهامي. دونك هو كاتب الرسالة لو 5 ماي في 5 ماي وقال الام ديالو انه من هنا 22 يوم غادي يجي للمغرب. اذا 5 ماي غنزيدوا على 22 يوم غتعطينا ان اول يوم في العطله هو 27 ماي. هي عمليه حسابيه فقط. السؤال الرابع والاخير quelle est la formule d'appel utilisée dans cette lettre. la formule d'appel هي ديك chère maman. Parmi les mots de la liste suivante, soulignez ce qui appartient au thème de l'environnement. عاطينك واحد مجموعة تاع الكلمات قال لك سطر على الكلمات اللي كتنتمي لقاموس البيئة اللي ما كتنتميش ما نسطروش عليها. غادي نسطروا على écosystème, écotourisme, flore, changement climatique, énergie propre وécologie. والاخرين غادي نخلوهم. وهكذا نكون نهينا الأجوبة شفويا على الأسئلة صفحة 8 وصفحة 9 في المانيوال باركور. يلا دابا هذه المفاجأة أنا كتبت لكم الأجوبة كتابة خليكم تقراوها على خاطركم.